السلام عليكم. في الفيديو السابق تكلمنا عن الانتقاد اللي توجه للجابري، وإذا كان الانتقاد حرية مكفولة للجميع فهذا خاصو يكون وفق شروط وضوابط منهجية وفكرية، وإلا غادي نوصلوا للعبث بحال اللي سمعنا مؤخرا من قبيل سوق سوقي. وباش نمشيو دقه دقه وما نوليوش كيف سوق بابيل كلها يلغي بلغاه وكل شيء تيحلل وتنتقد وتيشير باعتقد واظن وحتى شي واحد ما تيسمع، خاصنا نحددوا اولا اشنو كنعنيو بحريه التعبير والانتقاد، واشنو هي الحريه اصلا في المجتمع ديالنا والمجتمعات المحيطه بنا، باش نقدروا نتواصلوا بشكل فعال ونخرجوا من ظاهره الداوخاوي اللي كثرت في الويب المغربي للاسف. وإذا كان مؤرخ ومفكر من طينة عبد الله العروي ينصت له المغرب حين يتحدث، خص جزء مهم من وقت وأعماله لتدقيق المفاهيم والترجمة، فلأنه عارف بأن الشيطان يسكن دائما في التفاصيل، وأن المفاهيم الفضفاضة تتفتح الباب للشعبويين والسياسيين وتجار الدين وبعض الانتهازيين باش يضحكوا بها على الناس ويحققوا مكاسب ومآرب ذاتية. لهذا قررنا أن موضوع حلقة اليوم غادي يتناول مفهوم الحرية من خلال الدكتور عبد الله العروي. عبد الله العروي مؤرخ ومفكر مغربي مرموق، له مؤلفات عديدة من بينها سلسلة من المفاهيم: مفهوم الحرية، مفهوم العقل، مفهوم الدولة، مفهوم التاريخ، إلى آخره، بالإضافة لسلسلة من الكتب في مجالات مختلفة، على رأسها التاريخ مجال تخصصه الأصلي، وكذلك كتب وروايات وخواطر دون من خلالها انطباعاته الاجتماعية والسياسية عبر سنين. غادي نركزوا اليوم على كتاب مفهوم الحرية اللي تقدروا تلقاو رابطه في صندوق الوصف. في كتاب مفهوم الحرية غادي يناقش العروي مفهوم الحرية من الناحية التاريخية والسياسية والثقافية أكثر منها من الناحية اللغوية والمعجمية. وفي التمهيد غادي يقول العروي: يرفع الفرد شعار الحرية داخل أسرته، والمرأة في وجه زوجها، والطفل إزاء أبيه، والأقلية في مقاومة الأغلبية، والأمة في مسارعة أعدائها. ويخفي الشعار أهدافا متباينة أشد التباين. يفهم الفرد من الحرية الانفلات من العادات، والمرأة ترى فيها الاستقلال بإرثها وأجرتها، والعائلة القروية تحرير الأرض المملوكة من حقوق العشيرة، والطبقة التجارية التخفيف من الضرائب وإلغاء تقنين المعاملات، والأمة إنهاء عهد الفقر والجهل والمرض والبطالة. بمعنى أن تصور الحرية يختلف من شخص إلى آخر، فمثلا الحرية بالنسبة للأفراد هي الانفلات من العادات، وبالنسبة لبعض النساء تقدر تعني الحرية الاستقلال بالإرث والدخل ديالها، وبالنسبة للعائلة القروية يمكن تكون هي تحرير الأرض المملوكة من حقوق العشيرة، والأهم بالنسبة للجماعة والأمة فتقدر تعني التطور والتقدم. ومن هنا نفهم بأن الحرية تستعمل كوسيلة لتحقيق غرض معين، وهو اللي كيدفع المطالبة بها، وتصوراتها كتختلف حسب ثقافة وفكر المطالب وما يطمح له من ورائها. واللي خصنا نوعاو به هو أنه العقل البشري قادر يلعب بالمفاهيم باش يلقى راسو معاني سامية كتبرر أهدافه، ولو كانت هذه الأهداف محركها الأنا والنرجسية. لهذا خصنا نحاول نفهموا الأهداف الحقيقية للناس حينما يطالبون بالحرية. وبالرجوع للعروي فهو اعتبر بأن كل واحد رفع شعار الحرية وما توقفش عنده هو غير تعطي المطلب مبررات دينية أو فلسفية أو تاريخية أو علمية، ولكن من الخطأ أننا نسلم بظاهر هذه المبررات، لأنها يمكن تكون غير وسيلة لتحقيق المطلب المتوخى من الحرية، أي الحرية كما يتمثلها الدين ديال هذا الشخص. وإذا بغيتي تعرف أشنو هو المبرر اللي خلى شي شخص يرفع شعار الحرية، ما تسولوش شنو هو مفهوم الحرية، ولكن سولو شنو هو التصور ديالك للحرية. فإذا قال لك مثلا الحرية هي أنني نخرج في وقت ما بغيت ولا نلبس اللي بغيت، فعرف بأن هذاك هو السبب وراء مطالبته أو رفعه لشعار الحرية. العروي كيعتبر بأن البحث الفلسفي الذي ينطلق من الحرية كمطلق ويحاول وضع تصور لها أو تحديدها يستحق السخرية والاستهزاء، لأنه لا يربطها بتجسيدها في الواقع الملموس. وكيعتبر بأن الباحث الفلسفي اللي كيستحق التقدير والتشجيع
هو اللي كيتعتبر العمل ديالو أو الإنتاجات ديالو مدخل لدراسة طرق الإبداع والتغيير على أرض الواقع، ماشي فقط لوضع مفاهيم مجردة. كتاب مفهوم الحرية في 5 الفصول. الفصل الأول: طوبى الحرية في المجتمع الإسلامي التقليدي، واللي غادي نتطرقوا ليه في هذا الفيديو. الفصل الثاني: الدعوة إلى الحرية. الفصل الثالث: الحرية الليبرالية. والفصل الرابع: نظرية الحرية. والفصل الخامس: اجتماعية الحرية. وهاد الفصول غادي تكون مواضيع الفيديوهات القادمة، ولكن الآن خلينا نركزوا في الفصل الأول باش نفهموا منه علاش قرر العروي يتطرق لمفهوم الحرية، وأشنو هي الطرق والمنهجيات اللي غادي يستعمل باش يبين على فكرة أو يدحضها. لأن هدف هذا الفيديو ماشي هو تقديم قراءة في الكتاب فحسب، بقدر ما هو شرح أهمية التدقيق في المصطلحات وفي المفاهيم، وبعض طرق البرهان من الاستدلال والاستنباط السليم، واستعمال الحجج ووقائع تاريخية في سياقها المناسب، لأن الحجة كتكون عندها معنى حينما تستعمل في سياقها المناسب. نرجع دابا للكتاب وندققوا في الفصل الأول: طوبى الحرية في المجتمع الإسلامي التقليدي. العروي كيوضح في هذا الفصل أن مصطلح الحرية بالمفهوم ديالها الغربي كان داخل على الدول الإسلامية، وأنه الدبلوماسيين العرب لقوا صعوبة في استيعابه حينما طالبتهم الدول الأوروبية بتطبيق المزيد من الحريات: حرية الرأي والتجول والتعليم، حرية مدنية، حرية دينية، وزيد. بحيث أن الترجمة العربية المفهوم كان بديهي وسائد في أوروبا، كان صعب يتفهم عند العرب والمسلمين، وهذا الشيء اللي غادي يشغلوا العروي. المجتمع العربي الإسلامي كان كيفهم كلمة حرية بمعنى آخر مخالف لما تفهمه أوروبا الليبرالية، واللي كان غالبا محصور في الشق الفقهي. واستدل على هذه المسألة باقتباس من المؤرخ الناصري صاحب كتاب الاستقصاء لأخبار دول المغرب الأقصى كسبيل المثال لا الحصر. يقول المؤرخ المغربي الشهير أحمد الناصري: واعلم أن هذه الحرية التي أحدثها الفرنج في هذه السنين هي من وضع الزنادقة قطعا، لأنها تستلزم إسقاط حقوق الله وحقوق الوالدين وحقوق الإنسانية رأسا. واعلم أن الحرية الشرعية هي التي ذكرها الله في كتابه وبينها رسول الله لأمته، وحررها الفقهاء في باب الحجر من كتبهم. هذا الفهم ديال الحرية خارج معناها الليبرالي الأوروبي غادي يخلي المستشرقين يطرحوا 3 ديال الأسئلة مهمة. أولا: واش كلمة الحرية في اللغة العربية غير مجرد ترجمة للكلمة الأوروبية وما عندها حتى شي علاقة بجذرها العربي؟ واش مفهوم الحرية جاي من الثقافة الغربية وما عنده حتى شي وجود في الثقافة العربية الإسلامية التقليدية؟ وثالثا: واش ما كانش ممارسة الحرية في المجتمع الإسلامي التقليدي فقط لأنه ما كانش شي مصطلح أو كلمة يعبر عن المفهوم ديالها بمعناها المعاصر؟ وباش يبين العروي الخطأ المنهجي اللي وقعوا فيه المستشرقين بأسئلتهم هذه غادي يجاريهم فيها، وغادي يرجع للمعاجم باش يناقش كلمة حرارة وحرية على مستوى اللغة والدلالات، وغادي يوصل لتحديد 4 معاني مختلفة. المعنى الأول: خلقي، كان معروف بالأساس في الجاهلية، مثلا أن الحرة تعني الكلمة في لسان العرب. المعنى الثاني: قانوني، وهو اللي تستعمل في القرآن وكتب الفقه مثلا كتحرير الرقابة. والمعنى الثالث: اجتماعي، وهو استعمال كان عند بعض متأخري المؤرخين مثلا بحال الحر هو المعفي من الضريبة. والمعنى الرابع: صوفي، بحيث يقول الجرجاني في كتابه التعريفات: الحرية في اصطلاح أهل الحقيقة الخروج عن رق الكائنات وقطع جميع العلائق والأغيار، وهي على مراتب. وهنا نخلص إلى أن الحرية تحيلنا لمجالين: الأول فقهي في علاقة الإنسان بالإنسان، والثاني أخلاقي في علاقة الإنسان من خلال عقله وذاته ونفسه. وإذا كانت اللغة تعكس ثقافة حقبة ثقافة مجتمع ما في حقبة معينة، فإن التحليل اللغوي غير كافي للإحاطة بشي مفهوم، وهذا هو الخطأ المنهجي اللي وقعوا فيه المستشرقين، لأنهم انطلقوا من الكلمة باش يلقاو المفهوم. وهنا كيقول العروي بأنه ميمكنش نتعرفوا على الكلمة إذا ما كانش عندنا فكرة مسبقة على ما تعنيه. وبالرجوع لمصطلح الحرية قال بأنه ميمكنش نتعرفوا عليه لو ما كانش عندنا تصور مبدئي ومسبق على الحرية التي نبحث عنها في القاموس.
وبالتالي فاقتصار المستشرقين على لفظ الحرية في اللغة العربية عند العرب خلاهم يشوفوا الحرية من منظور ضيق، بحيث ممكن يكون لما قصدوه بحرية ألفاظا أخرى كتعبر عليها بمفهومها أو تصورها الحالي. لهذا وجب أننا نخرج من اللغة للثقافة، ومن الثقافة لتاريخ الوقائع، باش نشوفوا واش كاين شي تجليات تحت مسميات أخرى للحرية بمفهومها الحالي. العروي كان كيوافق المستشرقين في الإشكاليات اللي كانوا كيطرحوها، ولكن كان ضد استنتاجاتهم اللي كتقول بأن مفهوم الحرية ما كانش رائج في الفكر الإسلامي. ومن هنا غادي ينطلق العروي في البحث عن تمثلات الحرية في الفكر الإسلامي، وغادي يستعن في ذلك بأربعة أدلة: البداوة، العشيرة، التقوى والتصوف. وباش ما نمارسوش الوصاية الفكرية اللي تستعملوها شي متلاعبين بالعقول في هذا الفيديو، غادي نخليو اللي ما قراش مفهوم الحرية لدى العروي الفرصة يحمل الكتاب ويتعرف عليه، وكلنا أمل في أن ما قلناه الحدود الآن يكون لدى الرغبة والفضول لقراءته قبل ما نواصلوا حنايا مناقشته في الفيديوهات القادمة. وقبل ما نختموا نذكروا بجوج خلاصات الفيديو. أولا، التدقيق في المفهوم أساسي باش نقدروا نتواصلوا ونتفاهموا ونطوروا أي شيء، لأن الشيطان يسكن دائما في التفاصيل. هادشي اللي خلى فلاسفة ومفكرين كبار بحال عبد الله العروي يشتغلوا على تدقيق المفاهيم. ثانيا، باش تبرهن على واحد الفكرة خاص تتبع منهجية محددة، فحال اللي شفنا على سبيل المثال في الفصل الأول ديال كتاب مفهوم الحرية. الدكتور العروي استعمل مثلا الاستدلال بالوقائع التاريخية كحجج للإثبات، واستعمل أيضا البرهان بالعكس، أي افترض جدلا صحة منهجية لا يتفق معها باش يثبت محدوديتها وأخطائها. ومن هذا الشيء كامل كاين واحد الحرية أكيدة اللي كيتمتع بها كل إنسان عبر كل زمان ومكان، وهي حرية التفكير وتشغيل العقل. ومع هذا الحجر الصحي نتمنى أن يمارس الجميع هذه الحرية بالتدبر في النفس والمحيط والكون، ويحلل ويبدع أشياء تفيد المجتمع ديالو. وكما يقول الدكتور العروي في كتابه الجميل السنة والإصلاح اللي غادي نخصو له أكيد سلسلة حلقات لاحقا، يقول: انتهى دور وجاء دور، والدور الجديد القابل للاستمرار هو أن نصف، أن نخترع عند الحاجة بروتوكولا للمباشرة، طريقة مقاربة وتناول لأي عمل مستجد. وبعد التفكيك وتحليل ماذا؟ الصمت والحرية. وغادي نختمو هذا الفيديو بمقولة للفيلسوف نيتشه: ما تهمني القوة العاقلة في إذا لم تطلب الحكمة بجوع الأسد. السلام عليكم.